Chers étudiants, bonjour. اليوم ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نكملوا على لا فيديو بريسيدونت اللي شفنا فيها لا reproduction asexuée ou agamogonie. اليوم ان شاء الله في هاد لا فيديو اللي غتكون اخر فيديو بالنسبه لي بروتوزوير غادي نشوفوا فيها لا reproduction sexuée ou gamogonie. D'accord. Elle conduit à la fusion de deux cellules haploïdes à n chromosomes, les gamètes mâles et gamètes femelles. Donc كما كنعرفوا ان التناسل الجنسي تيكون ما بين جوج ديال الخلايا اللي كتكون احاديات الكروموزوم ابلويد واللي وحده كتجي من الذكر والثانيه كتجي من الانثى. La fécondation aboutit à la formation d'une cellule diploïde à deux N chromosomes appelée œuf, zygote ou copula. دونك من بعد الاخصاب كتكون عندنا تكون ديال خليه ثنائيه الكروموزوم كنسميوها اف او لا زيغوت او لا كوبولا. دونك اي فوا نسمعوا ثلاثه تاع الاسماء كنعرفوا ان راه عندنا ديجا اون reproduction sexuée, عندنا fécondation وعندنا une cellule اللي هي diploïde à deux N chromosomes. Chez le protozoaire, la reproduction sexuée est un moyen du rajeunissement de la lignée par le remaniement et le renouvellement partiel de leur matériel chromosomique. دونك بالنسبه لهاد الحيوانات الاوليه احاديه الخليه التناسل الجنسي بالنسبه لهم هي طريقه لتجديد النسب. داكا كيفاش بتجديد الماتيريال كروموزوميك. داكا دونك كيوقع ان رونوفيلمون دو ماتيريال كروموزوميك وبالتالي كيكون تجديد في لا لينيي ديال هاد لي بروتوزوار. La reproduction sexuée ou conjugaison chez la paramécie. Donc l'exemple اللي عندنا في la reproduction sexuelle protozoaire غادي نشوفوا ديال la paramécie. La paramécie a une reproduction sexuée. La conjugaison consiste en un véritable échange de matériel génétique, ce qu'on appelle brassage génétique, entre deux cellules et donne naissance à de nouveaux individus. Donc التناسل الجنسي اللي عند هذا الباراميسي هذا هو يعني كيكون على اساس تبادل ديال الخبر الوراثي. دونك كيكون عندنا خلط كروموزومي او خلط جيني داكا ما بين هاد جوج ديال الخلايا وكيعطينا ولاده ديال خلايا اللي هما جديده او كائنات اللي هما جديده. Le déroulement de la conjugaison se fait en plusieurs étapes. Donc التناسل الجنسي ديال الباراميسي كيوقع على عده مراحل. Première étape, c'est association de deux paramécies par leur face orale. Donc تيجيو جوج تاع الخلايا تاع الباراميسي وكيتلاقاو par leur face orale اللي هو الوجه الشفهي. داكوغ دونك سيلصقوا. ديجينيريسونس دي ماكرونيكليوس. دونك هذيك الماكرونيكليوس اللي حنا كنعرفوا هذيك النواه الكبيره اللي مسؤوله على النمط العيشي اليومي تاع الباراميسي كيوقع عليها التحلل. Méiose du micronucléus, une division réductionnelle suivie d'une division équationnelle. Donc حنا كنعرفوا الانقسام الغير المباشر اللي فيه انقسام اختزالي ومن بعد تتبعوا انقسام تعادلي. داكوغ. 4 noyaux haploïdes dont 3 dégénèrent. Donc هاد لا ميوز هادي او الانقسام الغير المباشر من خليه اللي ديجا هي دوزيام كروموزوم كتعطينا 4 ديال الخلايا اللي هما احاديات الكروموزوم. داكوغ دونك 4 غاميت نورمالمون 4 نويو ابلويد 3 منهم تيتحللوا كتبقى لينا نواه وحده. لو نويو ريستون سو ديفيز. دونك هذيك الخليه اللي بقات كتقسم على جوج. ان دي نويو ميغر دان لا سيلول اسوسيي دو ايشانج دو ماتيريال جينيتيك. دونك من بعد ما كان تكون ديال 4 من بعد يعني ما كان عندنا الانقسام الغير مباشر اللي عطانا تكون تاع 4 تاع الخلايا 3 منهم توقع عليهم تحلل وكتبقى لينا وحده. وهذيك الخلايا وحده كتنقسم حتى هي الى خليتين. وحده منهم كتهاجر كتمشي لا سيلول او لا الباراميسي الاخرى اللي لاصقه معاها. داكوغ دونك كل وحده كتعطي واحد النويو من عندها وهذا هو ليشونج ماتيريال جينيتيك. هذا هو الريبرودكسيون سيكسويل بالنسبه للباراميسي حيت قلنا كيكون ان بغاساج جينيتيك اللي هو خلط جيني. دونك الاولى كتعطي نويو ديالها والثانيه حتى هي كتعطي نويو ديالها. لي دو نويو فيوزيون. دونك من بعد ما هاجرت واحد النواه من الباراميسي 1 مشات للباراميسي 2 بيان سور كاينه غتلقى ان اوتر نويو في هذيك الباراميسي 2 اللي هي ديالها. دونك يوقع الفيزيونمون ما بين
النويو تاع الباراميسيد اللي اصلا فيها والنويو اللي جاتها من الباراميسي نيميرو 1 باغ اكزومبل. داكور. وبيان سور توقع نفس الحاجه في الباراميسي نيميرو 1. دونك لو نويو سو ديفيز en macronucléus et micronucléus، c'est-à-dire ان فاش كتوقع الفيزيونمون او التلاحم ما بين جوج تاع النواه كتكون عندنا ان نويو دوزين كروموزوم، وبالتالي هاد دوزين كروموزوم كتنقسم باش تعطينا نواه كبيره وكتعطينا نواه صغيره. داكا. ديجا لنا عرفنا ان التحلل تاع النواه الكبيره لان اللي مسؤول على الاخصاب هو الميكرو نيوكليوس، يعني تو سكي رابور سيكسويل، وهذا الميكرو نيوكليوس هو اللي كيعلم علاش كيعتمد. Et les deux paramécies se séparent. Donc, une fois qu'il y a le brassage génétique ou l'échange de matériel génétique, ou qu'il y a le fusionnement des deux noyaux, ou qu'il y a la formation des macronucléus, micronucléus, les deux paramécies se séparent. وكل وحده في هذيك الباراميسي واخده نواه او لا واخده ماتيريال جينيتيك من عند الاخرى. داكوغ. فوالا باش نفهمو مزيان. دونك عندنا دو باراميسي. D'accord, association des deux paramécies par leur face orale. D'accord, الوجه الشفهي كيوقع لينا نورمالمون كتوقع ديجينيريسونس ديال التحلل تاع الماكرونيكليوس، دونك ما كتبقاش هي خدامه. وهاد النواه اللي هي ميكرونيكليوس كيوقع ليها لا ميوز، الانقسام الغير مباشر، وكتعطينا 4 ديال الخلايا احاديات الكروموزوم اللي هما دي غاميت. 3 منهم كيتحللوا وكتبقى لينا وحده. داكوغ. دونك هذيك النويو اللي بقات وحده il se divise كما كنشوفوا هنايا كيوقع لا ديفيزيون ديال النويو على مستوى لي دو باراميسي، ماشي غير وحده فيهم، راه بجوجهم كيوقع لهم نفس الحاجه. دونك اون فوا كتكون لا ديفيزيون ديال لو نويو كيف كتشوفوا هنا كيكون ليشانج دو ماتيريال جينيتيك، c'est-à-dire مثلا هنا باراميسي 1 كتعطي واحد نويو، يعني ميغراسيون ديال لو نويو دو باراميسي مثلا نيميرو 2 فيغ باراميسي numéro 1 وكذلك العكس. داكوغ. من بعد هذاك ليشانج دو ماتيريال كيوقع فيزيونمون دي دو نويو. هانتوما كيما كتشوفوا هنايا، وهنا كيما كنشوفوا لا ديجينيريسونس ديال ماكرونيكليوس، دونك ديجا ديجينيري. دونك الفيزيونمون ديال دو نويو كيعطينا ان هاد الباراميسي كدير اون فورماسيون ديال نوفو ماكرونيكليوس وميكرونيكليوس، وكذلك الباراميسي الاخرى كتوقع كدير فورماسيون دان نوفو ماكرونيكليوس اي ميكرونيكليوس، وبالتالي لي دو باراميسي سو سيبار. داكور. دونك هذه هي لا ريبرودكسيون سيكسوي او غاموغوني. فوالا دونك جيسبر ان هاد الفقره هذه او هاد الفيديو هذه تكون مفهومه ومشروحه مزيان. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. ما بقى لي الا نشكركم ونطلب منكم انكم تبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل اكبر عدد تاع الناس وتعم الفائده. كذلك بالنسبه للناس جداد ما ينساوش يتابوناو لاشين، يضغطوا على الجرس باش يوصلهم كل جديد. Et je vous dis à bientôt dans une nouvelle vidéo. Merci, au revoir.